الاثنين 27 من تموز. استمع إلى النص عدة مرات. اقرأ النص عدة مرات. اقرأ وسجل النص وأرسله إلى مدرسك. محطة مالمو الرئيسية تقع في مالمو. هناك يوجد قطارات. هناك يوجد باصات صفراء. هناك يوجد باصات خضراء. الباصات الصفراء توصل إلى خارج مالمو. الباصات الخضراء توصل داخل مالمو. يمكن للشخص شراء تذكرة من ماكينة التذاكر في المحطة ومن التطبيق.